قناة الإعلامي علاء عماد. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة مع تفعيل الجرس ليصلك كل جديد. تحياتي لكم، يسعد لي مساكم، يسعد لي كل اوقاتكم بكل خير. جميع متابعينا جميع مستمعينا عبر قناه اعلام علاء، يسعد لي كل اوقاتكم يا ربي. طبعا اليوم مش جايب تطبيق صراحه، جايب شيء حلو. جايب يا جماعه مذكر ايام زمان لما كانوا الشباب، يعني مش كتير، يعني مش ايام زمان يعني. اوكي خلينا نقفل الواي فاي بس، اسف عشان المهم ايام زمان لما كنا بننزل النواطق كنا نروح على الجمعيات او ننزله في المدرسه، نستنى الدور، يعني اليوم ضغط عندي بكره لا الاسبوع الجاي لما ينزلوا لنا الناطق. اليوم صاروا الجماعه بينزلوا النواطق لحالهم، صاروا بيعدلوا عن النواطق، بيخترعوا نواطق جديده، بفصلوا نواطق. فاليوم احنا جاي ان شاء الله بشاب يعني عمره 17 سنه، صراحه عجبني، عدل على التوك باك، حط له مؤثرات صوتيه رائعه جدا. صراحة الفترة الأخيرة كتير ناس عدلت، يطلع واحد بيقول لك ما كل العالم بتعدل، يعني أجيت عليه هو، طب أنت عدلت؟ حيقول لك لا، طيب اسكت. المهم خلينا نكمل. فهذا الشاب تونسي، سيف الدين الحايك، تحياتي لك سيف. هو طبعا اللي عدل على التوك باك، ولما حكيت معه قال لي كمان ان شاء الله راح اعدل اكتر وراح اطور، يعني انا بديت في التوك باك وراح كمل ان شاء الله. قلت له اوكي التوك باك انا راح نزله وراح ابعت لك الرابط لكل اللي عنده، وراح ينزل على القناه وهيك. قال لي شكرا وهيك ومن الكلام. المهم ما علينا، فراح اسمعكم ان شاء الله المؤثرات اللي حطها سيف على التوك باك. سماها طبعا توك برو سيف، توك برو باي سيف. اوكي راح ان شاء الله نشوف نسمعكم كيف نثبته، كيف نشغله، وكيف نسمع المؤثرات مع بعض ان شاء الله. نروح للشرح. نروح طبعا نحن الرابط طبعا موجود في درايف، اول شيء موجود على درايف وموجود في الوصف، بامكانك انك تضغط عليه وتحمله مثله مثل اي تطبيق تاني. راح نروح للضبط بعد ما نثبته طبعا. راح نروح لإمكانية الوصول. الجهاز خارج القائمة. عرض العنصر واحد من الإجمالي. فيديو زر. Recording in progress. السادسة واثنين فيديو زر. Recording in progress. اني وقفت التسجيل، بس راح نكمل ان شاء الله. راح اروح لإمكانية الوصول، يعني بتروح للضبط على إمكانية الوصول، بغض النظر طريقة الدخول إلا نضغط عليها. طبعا المؤثرات اللي عم تسمعوا فيها، طف الموسيقى بس اللي عندي شوي. اللي عم تسمعوه طبعا هاي المؤثرات تاعت انا شغال عليه صراحة. رح نضغط توك برو باي سيف، هذا هو اسمه، نضغط عليه. الضبط اذا حابب تفوت لعداداته على شاشة تشغيل تضغط عليه، انا بكون موقف، تضغط عليه تشغيل راح يشتغل معك. بعدين الضبط، تفوت على الضبط، لاحظتوا كل شيء حلو. تعمل رجوع مثلا، تحط اصبعك على الشاشة هون، مثلا نعلق التوك باك. راح احاول اسمعكم كل شيء الشعار. طبعا بعد ما نفعل راح يتفعل، راح يشتغل معنا. بتوقف التوك باك اللي عندك الرسمي اذا كان موجود، وبتبدا تشتغل عليه بمؤثرات. نضغط تطبيقات عم تلاحظوا انا انا ما عم بعمل شيء بس عشان اسمعكم المؤثرات. نضغط مثلا الضغط المطول، هذا الضغط المطول. طب السحب، طب توطية الصوت،
لاحظتوا الضغط كيف الرجوع الشاشة الرئيسية. ضغط مرة واحدة. ملفات. ماسنجر. عناصر التحكم. الروابط. الرقوم. الفقرات. نسكر الشاشة. الوسائل. شاشة التأمين. محدد. طبعا انا طفيت الشاشة، طفت تسجيل الشاشة، رجعنا نكمل. طبعا الصوت قفل الشاشة إلى صوت برضو مثل التعليق، هذا مجرد ما تسكر الشاشة رح يطلع لك هذا الصوت. والضغط المطول. تم تعليق. تم استئناف. ماسنجر. أحد. ملفاتي. واتساب. السحب. التطبيقات. يوتيوب. خرائط. عناصر. صراحة كتير أنا ورجيتكم كيف تفعلوه، ورجيتكم كيف تثبتوه، كل شيء تمام. وراح أترك لكم إن شاء الله هذا الشيء اللي كنتوا تجربوه تسمعوا المؤثرات، إن شاء الله بيعجبكم هذا الشيء. تحياتي لكم، يسعد كل أوقاتكم يا رب. إلى اللقاء. طبعا لقيت قفل جديدة للمستجيب، بدل ما أقفله من لوحة إشعارات أقفل الجوال راح يقفل لحاله. يلا باي. حتى كنت ناوي إني أطلع سيف معي في المقطع ويحكي، بس عنده مشكلة في التسجيل في رسائله صوتية وفي هيك يعني. كنت ناوي نطلعه معي في الفيديو صراحة، يحكي لي كيف انه تصعب منه او بكل سهولة وقديش اخذ معه وقت وهيك. فعلى مد انه عنده مشكلة هو في الجهاز في تسجيل الصوت، كان صوته مش واضح، فعشان هيك ان انا اصريت اني ما يطلع معي لانه صوته مش واضح نهائيا. فتحياتي له، وان شاء الله بنتمنى له يا رب الدوم في التقدم، وان شاء الله من تطور لتطور. ان شاء الله نجيب شغلات اكبر ان شاء الله من التوك باك ان شاء الله في الفيديوهات السابقة. تحياتي لكم ويسعد لي كل اوقاتكم. الى اللقاء.